السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. عرفتي طياره طاحت الصاد، طياره طاحت، طياره راه غتلقاو مشتت شوف اللي قلبو ضعيف لا ما يمشي يطل تما. واو طياره طاحت هنا في قنيطره. جيش فوريسيا. طياره جيش فوريسيا. عيطوا الامبيلونس. حاج عيطوا الامبيلونس. ويا راه بجوج راه ماتوا بجوج.